أهلين، اسمي هدى من هدى بيوتي، وهاليوم أنا راح أشوفكم شلون يسوون كونتور مع الخشم. واي ناس يسهلوني على خشم، وأني أقول لكم خشم كونتور مع الخشم كثير كثير مهم، لأن إذا أنتي في الواحد تلبسين مكياج أكيد دائما من تخلين فاونديشن على خشم. يعني إذا أنتي ما تسوين كونتور حتى إذا عندك خشم كلش حلو بعدين يصير فلات، بعدين يعني ما يبين خشم حلو، يبين كلش فلات. كثير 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 مهم. هاليوم أنا راح أشوفكم بس فد شي حتى يسوين خشمك كلش حلو. أول شي أنا أحب أخلي على خشمي برايمر. أنت لازم تخلين في البرايمر كثير كثير زين حتى مكياج ما يتورخ، ما يعني يحرك، ما يعني يرقص ويروحين في المكان. أنا أحب أخلي برايمر كلش زين. هذا برايمر من هودا بيوتي مات بيرفكشن. أنا بس أحب هذا لأن يخلي مكياج يلزمه على بشر ماتج، وهذا كلش زين حتى ما يبينين كلش يعني شايني بعدين، يعني ما تبينين اويلي يعني عندك دهن او فد شي على وجهك. انا راح بس اخلي شويه من هذا على خشمي، بس اخلي شويه. هذا يعني ما يخلي المكياج يروح اي مكان، وحتى اللي عندك دهن على وجهك ما يروح برا، يعني يصير كنترول. بس انا اخلي شويه هنا شويه هنا. وتقدرين تشوفين حواجبي، انا ما سويت حواجبي كل شويه. انا اشوفكم شلون اللي انتم تسوون حواجبكم خشمك بين اكثر ضعيف. والحين انا راح اخلي شويه فاونديشن على خشمي. انا احب هاي لون ماكياتو من هودا بيوتي، بس تقدرين تستعملين اي فاونديشن عندك. انا بس اخلي شويه منه اخلي على خشمي، وتشوفون شلون خشمي الحين بين أكبر لأن عندي فاونديشن. ما خلت أي شيء على خشمي، بس لأن فاونديشن على خشم يعني خشم يبين أكبر. هذا ليش أي واحد لبس مكياج لازم يسوون كونتور، لازم يعني 100% لازم يسوون كونتور، لأن خشم حتى وجه يصير فلات، يعني تخلي مكياج بعدين يصير يعني فلات، ما بين طبيعي. الحين عندي فاونديشن وأنا راح أبدأ كونتور. لأن أنا خليت فاونديشن على وجهي، بس أنا أريد أخلي بس شوية بودرة على خشمي حتى يبين، حتى فاونديشن يعني من أخلي بودرة ما يروح أي مكان، يلزم على يعني بودرة على بودرة، ما أخلي كونتور على فاونديشن. لازم أخلي بودرة بعدين كونتور حتى يبين كلش سموث، كلش يعني بالطبيعي. أنا بس أخلي شوية بودرة، هاي ايزي بيك، بس أخلي شوية، تقدرين تستعملين أي بودرة. بعدين أنا بس راح أستعمل هذا من ماك كوزمتكس. هذا بس كونتور كيت مالتهم لايت ميديوم، تقدرين تستعملين أي شيء، بس أنا أحب اللون بي لأن تقدرين تسوين وايد أشياء وياه. أول شيء بالبداية أنا بس أخلي شوية برونزر على كل خشمي، حتى خشمي لأن خشمي شوية روح طالع وايد، حتى خشمي يبين شوية أكثر مو طالع وايد. أنا بس أخلي هذا لون شوية مثل برونزر، تقدرين تستعملين برونزر إذا تريدين. أستعمل شوية من هذا وأنا أخليه على كل خشمي. أنا بعدين بس راح أستعمل فرشة لاير شوية سلانت بي. هذا من زويفة اسمه 235 رقمه 235 كونتور شيدر. وأنا بس راح أستعمل هاي لون أصور اسمه سكولبت، اسمه سكولبت. هذا اللون اسمه سكولبت، بس راح أستعمله على خشمي. أول شيء أنا أحب أبين على حواجبي، وأنا بس من حواجب أجيبه وخشمي صار كلش ضعيف هسه مبين كلش صدق. الحين أنا راح بس أسوي مو كلش طويل، بس أسوي أكثر فوق. بعدين إذا عندك هنا شوية كبير تقدرين بس تخلين شوية كونتور بس على the corner بس هنا. بعدين بس أني أريد خشمي يبين أكثر ضعيف،
أنا بس راح أخلي شوية من هذا بودرة. هذا easy bake in لون banana bread يعني موز خبز. أنا بس راح أخلي شوية easy bake على خشمي على هاي جهة وعلى جهة. أنا بس أخلي شوية بودرة هنا حتى ما أخلي كلش وايد. خليت وايد. هذا خلط يصير straight. تقدرون تشوفون شلون خشمي بين كلش ضعيف وبين شوية صغير كلش too much كلش وايد. والحين بس أنا راح أتوخر هذا مكياج لحتى يبين أكثر طبيعي. أنا بس راح أستعمل برونزر حتى يبين كثير طبيعي. أنا راح أستعمل هاي برش فرشة أنا استعملته قبل. وبس أنا أول شيء هذا برونزر أنا أحب هذا لونه من سيرج لوتون. بس شوية من هذا أتوخره اسمه بعدين أستعمل شوية من هذا. بس أسوي هالشكل تبين ناتشرال يعني طبيعي. أوخر هذا بعدين بس من هذا برونزر شوية أخلي أسوي هالشكل. ما أسوي هالشكل أسوي من حاجة. بعدين بين كلش خشمي بين ضعيف كلش ضعيف. بعدين هذا آخر شيء. إذا تريدين تسوين هايلايتر تقدرين تسوي هايلايتر. أنا ما كلش وايد أحب هايلايتر. ممكن أخلي شوية هنا بس أنا مع خشمي ما أحبه كلش وايد لأن خشمي شوية طويل وشوية طالع. إلا أنا أخلي هايلايتر بين كلش طالع. بس إذا تريدين يعني تقدرين تسوين أكثر برونزر حتى يبين ناتشرال. أنا شوية أخلي كونتور ما يبين لأن أنا وايد أخلي صورة ويا فلاش. وبعدين من أنا أخلي صورة ويا فلاش كونتور شوية يروح ويا فلاش. أنا أحب شوية يبين. بعدين آخر شيء أنا أحب أسوي حواجبي. تقدرين تشوفين حواجبي مو كلش يم واحد له. أنا أحب إذا تريدين تسوين خشمك أكثر ضعيف لازم تسوين حواجبك أكثر together. لأن من حواجبك ما كلش يم واحد له بعدين يبين خشمك وايد يعني يبين كلش وايد. وإلى خشمك كلش ضعيف تقدرين تسوين حواجبك أكثر far out away from each other بعدين خشمك يبين أكثر وايد. أنا أريد خشمي بين شوية أضاف. أنا راح أخلي حواجبي يم واحد له. أنا بس راح أستعمل هاي اللون مو كلش طوخ لأن أنا بس أريد أسوي هاي جهة هاي منطقة. هذا من It Cosmetics Universal Warm Blonde يعني كلش فاتح. بس أنا راح أخلي هاي مكان أخلي شوية شوية. هذا كلش فاتح. أنا بس أخلي في الواحد شوية الطخ أكثر طخ. وتقدرين تشوفين شلون خشمي يبين يعني رأسن يبين أكثر أضعف. هذا آخر شيء. إذا تريدين تسوين هايلايتر تقدرين بس لأن أنا أسوي خشمي أكثر ضعيف ما أخلي وايد هايلايتر بي. وحشمي شوية طويل وشوية طالع. الآن أخلي هايلايتر ما بين كلش حلو علي. بالهاي فيديو أنا بس سويت خشم ماتي. إذا أنتوا تريدون مغير خشم أقدر أسوي لأن خشمي ماتي يعني شوي طالع وشوي طويل بس أكو وايد different خشم أنا أقدر أسوي أكثر كونتور مال خشم. بس أنتوا بس قولوني بالكومنت سيكشن شنو أنتوا تريدون تشوفون وأنا أكيد أسوي لكم. إن شاء الله حبيتوا هاي فيديو. وقلبي مالتي شوي صار أحسن. أنا فرحت لأن هذا صار أسهل. أول شيء كان صعب وأنا خفت شوية بس صار أحسن وأحسن. إن شاء الله أنتوا حبيتوا. وأنا أشوفكم بعدين. please subscribe وسووا thumbs up هاي فيديو وأشوفكم بعدين. مع السلامة. بوسة.